Benakid, qu'est-ce que tu faisais? Tu en as mis du temps. Je dormais, monsieur. L'homme qu'on recherche porte une chachia. Tu es le seul à en avoir dans cette maison. Alors c'est toi. ادخل. نجم تقعد الوقت اللي حبيت، غير صحابي لا على بالهم بهذا المضرب. صحابك على بالهم بلي راني هنا؟ حلفوا براسي ما هم يقولوا والو. والعسكر؟ الليل كامل هما في الحومه. البارح داو بابا، alors اليوم ما رحتش نمشي. ما تحبش المسيدة؟ خبزتها. حبيت نجي معاك. شوف رشيد، انا ما كانش عندي الزهر باش نقرا، انا ما قريتش، انا يتيم، انا رايح، بصح انت لازمك تقرا. وغدوه كيفاش نديرو؟ البلاد تستقل، لازم نخدموها. باش نخدموها بدراعنا مخنا، لازم نكونوا قاريين. لازمك غدوه انت لازمك تروح l'école. فهمت ولا ما فهمتش؟ حبيت نجي معاك. رشيد، علمني كيفاش يكتبوا liberté. حاجة سهلة. هذا le L. L. هذا le I. I. هذا B. B. خلينا منه ماشي عوم. صح هذه هي المرة الأولى اللي رحت تشوف البحر. Je veux mourir. خليني، حبيت نموت. معليش، نخلفوه نخلفوه، خلف ربي. صب هيا تم. ايوه. وين؟ وجد روحك راشد. صغر مورا، صغر هنا، ما حكمتش. العب مرة، العب. وين؟ لا يا رشيد، لا لا. L'Algérie française, l'Algérie française, l'Algérie française, l'Algérie française, l'Algérie française. Hé, la petite vieille. Alors maintenant, je vais te montrer quelque chose. راكي تسمعي فريدة؟ القور راهم رايحين، ونوعدك باللي غدوة نولو نروحو لحومتهم بلا ما نخافو. راهم رايحين. Bon débarras، هاك شوف، هاك شوف من هم هاودين هناك. تهنينا منهم. جيب جيب. نحن طلاب الجزائر، نحن للمجد كلنا، نحن آمل الجزائر في الليالي الحالكة. نحن طلاب الجزائر، نحن للمجد كلنا، نحن آمل الجزائر في الليالي الحالكة. قهرنا الأعادي في كل وقت، فلم تجدهم طائرات عوت، ولا الطنف ينجيهم في الفوت، فباءوا بأشلائهم خاسرين. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. يا ولاد، تحب تجي معايا؟ وين؟ بيت نشوف l'appartement تاع ساره، وين كانت تخدم يما femme de ménage حتى اللي ماتت. الله يرحمها. تعرف كيفاه النصارى كانوا يعيطوا لنا؟ لا. فاطمة ورجال محمد. واليوم الحمد لله راه عندنا اسم. غلق الباب وراك يا ولد. هذه المعلمة اللي كانت يما تخدم عندها راجلها، وهذا اللي في الوسط وليدهم ليه تعرسوا. يما هي اللي رباتو، وبعد ما كبر على بالك واش دار؟ واش دار؟ هو اللي وراها لواحد commandant OAS اللي قتلها. رشيد، على بالك هاد الورقة كتبتها لك بدمي. واش جو معنا؟ معلوم جو معاكم. تحيا. الشيء اللي تشوفوه سجلوه ومن بعد نتلاقوا في ال local. انت مراد ستك في هذا l'appartement، ما تمس ما ترفد والو. Bon انتم تبعوني. رشيد روحوا من بعد حقكم. واش مراد؟ حبيت نتكلم لك على فريدة. Encore؟ لا هاد المرة c'est sérieux معاها. رشيد راني جاي. مراد بعد تحكي لي الباقي، عم يستناوني.